واش قالت لك؟ البارح درت les analyses عندهم. وشنو خويا معليش تقول لي؟ دقيقة نختم الوالد. Oui راني مع oui راني معاك. واش عندها هي؟ واش عندها؟ واش خرجوا في les résultats؟ ايه هذاك واش كتب. وشنو؟ سبحان الله. قالت لك من بعد عاود عيط لهم، يعيطوا لك تجوزي عندهم تفدي les résultats تاعك. كاش ما قالت لك واش خرج؟ لازم تروح باش يبداو معاك ال traitement. ال traitement تاع شنو؟ تاع الدواء تاعك. واش من دواء؟ عندك un traitement معاهم، لازم تروحي عندهم وين درتي ال mammographie تاعك. بصح هاد الهضرة normal كانت قادرة تقولها لي ليا شغل. ما قالت لي والو، قالت لي بلي انت تجوزي عندهم تدي les résultats تاعك وتبداي traitement، هي تفهمك. هذه اللي عيطت هي اللي تفهمك. روحي وين درتي les résultats تاعك. قالت لك هكا؟ حاسه بلي كاينه حاجة وما على باليش، حسيت شغل وجهك تبدل. ما بالك خويا راني خايفة. واش خايفة؟ روحي انت عندهم وين درتي les résultats؟ وين درتي؟ في السبيطار. ثم يعطوا لك les résultats وتبداي معاك تفهمك الطبيبة اللي داير، قالت بلي هذه لازم تروحي عندها. تعطيك نعاود نولي ليها. تعاودي تولي ليها. هذا ما كان والو، ما عندي حتى مرض. قالت لك لازم كاين، ماشي ما كاينش، بصح لازم ديري traitement. وشنو هذا المرض؟ خويا تعيش قول لي، تعيش ما تخبيش عليا. على انت واش عندك؟ هي ماهيش حابة تقول لي، ما على باليش. قالت لي جوزي لي كاش واحد، ولا راني ساكنة في Alger ماشي هنا. كان عندي rendez-vous هنايا برك تاع طبيب. كان والو، كان غير خير. روحي عندها تفهمك.